السلام الطلبة، نتمنى تكونوا بخير مزيانين. نتمنى تكونوا ماشيين في البريباراسيون ديالكم مزيان. المهم بعدا كنعتذر حيت درت شويه الروطار باش انني نحط ان نوتر فيديو، حيت كيف نقول، كنت وعدتكم انني يعني نقول لكم يعني شاك جور نحط ان فيديو ولا نحاول ما امكن ندير ليكزارسيس ولا دو زيكزارسيس لا كوريجي ديالهم. مي سبحان الله كي كنبغي ندير لو فيديو كيخرج شي بلان كنبدل البروغرام على الاغلب، يعني كيخرج شي بروغرام راه ديجا راه خرج بروغرام شي تصافرت. المهم اون توكا هادشي راه ما كيهمش، اللي كيهم اننا يعني نستمروا نزيدوا نحاول ما امكن نستمروا في هذا المحتوى ان شاء الله، وان شاء الله مزيد من الدعم ان شاء الله. ما تنساش يعني الضغط على جيم والاشتراك في القناة، ان شاء الله نوصلوها ل1000 مستفيد ومستفيد. على بركة الله نبداو. اول حاجه مهم ليكزارسيس اللي هو درنا لا كوريجي ديال كان في ترانسفورماسيون دو لا بلاص، نتمنى كلشي يكون فهمو. من بعد ان شاء الله غادي نحاولوا ما امكن ناخذوا ان اوتر اكزومبل فيه حتى هو ديال لا بلاص. دابا غادي نمشيو لترانسفورماسيون دو فوري، لا بارتي ديال ترانسفورمي دو فوري. دونك ليكزارسيس الثاني وشنو حط لهم؟ المهم حط لهم ان فونكسيون، قال لهم كالكول لا ترانسفورمي دو فوري اكسيتيرا اكسيتيرا، وعطاهم واحد لا فورميل جديده اللي كتسمى فورميل دو ولا ليغاليتي دو بارسيفال بلانشيغال، وقال لهم لا فورميل ريسيبروسيتي. صراحه بالنسبه للفوري بالنسبه لهذا العام يعني كانوا دي شوز فيه جداد بالنسبه لليكزام. المهم على بركه الله. المهم توجور نفس ليكزام ديال هذا العام لوردينير ديالو. دونك ما تنساوش راه توجور يعني حاول ديما ديما لي زيكزارسيس ديالو كيكون عنده بين 5 بوان حتى 6 بوان، غير من كيدخل ريزيدوس كندخل غير اكزرسيس فيه كيكون فيه 10 حتى 10 بوان. مي هاد المره ما دخلكمش لا بارتي ديال كيسميتو لا بارتي ديال ريزيدوس. دونك اوتوماتيكمون يعني غادي نحاول ممكن ندير لكم اكزرسيس 6 بوان اخر، وعطاكم دو زيكزارسيس في البارتي ديال l'analyse vectorielle. المهم قالك سوا لا فونكسيون تريونغل ديفيني باغ، دونك تريونغل نورمالمون يقدر يرمز لها واحد لا فونكسيون، يقدر يرمز لها بواحد غاما دو تي. دي فوا كيدير لها بحال تريونغل هكا كيرمز لها غاما دو تي. دونك لا فونكسيون تريونغل اللي هي هادي بي عامل 1 موان بي تي، دونك محصوره بين التي محصوره بين 1 سور موان 1 سور بي اي 1 سور بي. المهم يعني في هذا المجال اللي عندي لا فونكسيون ديالي هادي، المجالات الاخرين كلهم المجالات الاخرين تيقال زيرو. دونك اول كيستيون الاول وشنو قال لي مونطري كو سو ترانسفورمي دو فوري اي هي هادي. دونك خصني نحاول نلقى ترانسفورمي دو فوري ديال لا فونكسيون ديالي على هاد الشكل. اون يوتيليزون لا فورمول دو ريسيبروسيتي دوني لا ترانسفورمي دو فوري جي دو اس دو جي دو تي. يعني غاتابليكي دابا نحاولوا نابليكيو هنايا لا ترانسفورمي ولا لا فورمول دو ريسيبروسيتي، ماشي لا ترانسفورمي انفيرس. لا فورمول دو ريسيبروسيتي غادي نديروها، ماشي هي لا ترانسفورمي انفيرس. لا فورمول دو ريسيبروسيتي اي دوني لا ترانسفورمي دو فوري ديال جي دو اس، يعني هاد لا فونكسيون نديرو لها لا ترانسفورم من خلال لا فورمول دو ريسيبروسيتي. موراها قال لك ديدوير دو ليغاليتي دو بيرسيفال بلانشيغيل لا فورمول دو كونسيرفاسيون دو لينيرجي لا فالور دو لانتيغرال هذا. دونك غادي نحاولوا اول حاجه نحطوا القواعد اللي غادي نحتاجوهم في هذا ليكزرسيس. يعني حنايا عندنا ثلاثه د القواعد اللي نحتاجوهم. هنايا غنحتاجوا القاعده ديال لا ترانسفورمي دو فوري، هنا غادي نحتاجوا لا فورمول دو ريسيبروسيتي، وهنا غادي نحتاجوا ليغاليتي دو بيرسيفال. دونك غادي نمشيو كيسيون. المهم حاولوا ما امكن تكتبوا ليكزرسيس اللي عنده ليكزام، المهم بلا ما يكتب ليكزرسيس. اللي ما عندوش يحبس الفيديو ويكتب ليكزرسيس، هذه اول حاجه. دونك كيسيون شنو قال لي بالنسبه لا كيسيون دونك غادي كيف قلت لكم قبل غادي بحال نديرو ان رابيل، غادي نكتبوا القواعد اللي قلنا اللي غادي نحتاجوهم في الاخر في ترانسفورمي دو فوري. المهم بعدا قبل ما ننساش وشنو هو الغرض ديال ترانسفورمي دو فوري. الغرض ديال ترانسفورمي دو فوري يا اما يعني بحال كيقول لي شيرشي على واحد لانتيغرال، واحد لانتيغرال كنحاول ما يمكن مش واحد لانتيغرال تري كومبليكي، في بلاصه ما انني نمشي نكالكوليه بالقاعده اكسيتيرا، يعني ندير لانتيغرال ندير الاصليه ولكن ما خرجش في داك ما لقيتش الاصليه ديال هذاك لانتيغرال داك لانتيغرال تري كومبليكي. غنحاول ما يمكن نديرو نلقاه بلا ترانسفورمي دو فوري. باغ اكزومبل اللي راه عطا لي هنايا هذا غادي نلاحظوا بلي سينس تي على بويسونس كا سور تي راه تري كومبليكي باش انني نلقى هاد لانتيغرال. اوتوماتيكمون هاد لا ميثود كتسمح لي باش انني نلقى
لقى هاد لانتيغرال سي سا. هذا هو الغرض الاغلبيه في لي زيكزارسيس ديال ترانسفورمي دو فوري. مي في المات اون جينيرال. مي بحال مثلا غادي نمشيو مثلا عندك الغرض هو في الاول كنتحولوا يعني واحد لا فونكسيون تي لواحد لا فونكسيون ديبون دو اس. يعني شنو معناتها؟ كنردوا واحد لا فونكسيون اللي هي ما كتكونش بيريوديك كنردوها بيريوديك. نورمالمون هادشي كيتستعمل بزاف في تريتمون سينيال. يعني الواحد اللي مشى يقرا تريتمون سينيال الا ما كانش عارف ترانسفورمي دو فوري بحال ما عارف والو بالنسبه لتريتمون سينيال. تريتمون سينيال يعني كيكون عندك واحد كيعطيك واحد السينيال اللي ما كيكونش بيريوديك كيردو واحد السينيال بيريوديك. سي سا بالنسبه ل تريتمون سينيال. دونك نتوما راه ما عندكمش لا ما عارف وجد ما كاينش تريتمون سينيال. يعني كاين دي زونيفرسيتي واحد اخرين كيقراو تريتمون سينيال. دونك يعني كيكون بالنسبه لهم ترانسفورمي دو فوري امبورطون في بحال هكا. دونك المهم كيف قلت لكم غادي ندير رابيل بالنسبه للسؤال الاول. بحال نقولوا غادي يكون عندنا غنطبقوا القاعده ديال ترانسفورمي دو فوري. ترانسفورمي دو فوري ديال اف دو تي دو اس. هذا هو الرمز انا اللي كنديرو ديال ترانسفورمي دو فوري. كاين بزاف الرموز تي اف اف شابو دو اس ترانسفورمي بحال هكا. كاين بزاف الرموز اللي كنستعملوها ترانسفورمي دو فوري. يعني ماشي بالضروره تشوف هاد الرمز ولا تلفو تشوف هاد الرمز تلفو نو راه نفس الشيء. دونك هنايا مهم ترانسفورماسيون دو اف دو تي هو سماها لي اف دو اس. غنحاول ما يمكن نتبع اف دو اس اف شابو دو اس اتيغال. عندي القاعده هي l'intégral moins l'infini plus l'infini ديال exponentielle moins 2 ip st fois la fonction f de t dt. وعندي واحد القاعده واحده اخرى ديال ترانسفورماسيون انفيرس مي ما غاديش نحتاجها هنايا. المهم غير غادي نزيدها هنا. ترانسفورماسيون انفيرس كنديرها على ترانسفورماسيون لو ديبون دو اس. يعني اف دو اس ترانسفورماسيون اف دو اس هنا كتكون تي. يعني كتحول ترانسفورماسيون انفيرس وشنا هي كنمشي من اس لتي. ترانسفورماسيون العاديه كنمشي من تي كتكون لا فونكسيون ديبون دو تي فبالتالي كتولي ديبون دو اس. يعني فبالتالي كتولي ديبون دو اس يعني لا فونكسيون اللي خصني نلقاها ديبون دو اس. في الاخر في الترانسفورماسيون انفيرس كتكون ديبون دو اس ردها ديبون دو تي. سي سا. دونك الفرق بيناتهم غير في كسميتو موان لانفيني بلس لانفيني. في هاد ليكسبونونسيال هنا كندير بلس 2 اي بي اس تي كيكون ندير بلس وخلاص. هنا بيان سور ديبون دو اس غادي ندير لا فونكسيون ديالي اس دي دي اس. سي سا. بالنسبه للكيستيون الثاني القاعده اللي غادي نطبقها انا دابا غندير لكم رابيل نكتب القواعد نجاوبوا التمارين. قلنا القاعده هي ديال لا فورميل دو ريسيبروسيتي. لا فورميل دو ريسيبروسيتي. شنو هي لا فورميل دو ريسيبروسيتي؟ هي ترانسفورماسيون على ترانسفورماسيون دو اف دو تي. اف دو تي هنا كتكون اس وهنا ديبون دو تي كتساوي لي اف دو موان تي. هذه هي لا فورمول دو ريسيبروسيتي. المهم هذه اللي عندي هي ترانسفورماسيون دو اف دو تي. هذه ترانسفورماسيون دو اف دو تي هي اف شابو دو اس باغ اكزومبل. فهمت؟ دونك هنايا غادي تكون عندي ترانسفورماسيون ديال اف شابو دو اس دو اس دو تي est égal f de moins t. Donc هذه هي لا فورمول دو ريسيبروسيتي. يعني كان لي مثلا لقى لي شي حاجه دابخي لا فورمول دو ريسيبروسيتي نطبق له هاد لا فورمول. دونك عندك بالنسبه للثالث قال لي ليغاليتي دو بارسيفال. هذه راه عمرو كيف قلت لكم عمرو ما حطها ريسيبروسيتي والبارسيفال. بارسيفال بلان شيرين. دونك يعني هاد العام حطها لهم. الواحد خصو ديما يكون مراجع لكل القواعد ديالهم كاملين اولا كتسمى دي فوا لا فورميل دو كونسيرفاسيون دو لينيرجي. فورميل دو كونسيرفاسيون دو لينيرجي. نبدا قوس هكا. دونك شنو هي القاعده كتقول لي عندك واحد لانتيغرال على بيان سور المجال ار كامل اف دو تي او كاري دي تي كتساوي لي لانتيغرال على المجال كامل ار ترانسفورماسيون دو اف دو تي اس.
المهم بالنسبه للديمونستراسيون راه هاد العلاقات كلهم بيان سور عندهم ديمونستراسيون، مي حنايا غادي نحاول ما امكنش يعني ما عندناش الوقت باش اننا نبقاو نتعمقوا في لي ديمونستراسيون بزاف، يقدر من بعد مي بور سو مومون غادي نحاول ما امكن نركزوا غير على لا كوريجي والقاعده اللي غنابليكيوها. دونك هنايا نبداو دابا بالنسبه لكيسيون ا. كيسيون ا دونك نحاول ما يمكن لا فونكسيون اللي عندي. وشنو هي لا فونكسيون اللي عندي؟ دونك سي اف دو تي est égal دونك عندك هي هادي، نحاول ما يمكن ندير لها ترانسفورماسيون. دونك غادي ندير لها ترانسفورماسيون. دونك ترانسفورماسيون دو on trouve la transformée de Fourier de f de t. دونك عندك القاعدة transformation قلنا ديال f de t s est égal ولا ندير لها f chapeau de s est égal l'intégrale moins l'infini plus l'infini exponentielle moins 2i pi st fois la fonction. La fonction عندي هي المهم كيف قلت لكم سميتها غاما دو تي ولا اف دو تي، المهم اف دو تي دي تي. دابا خصني هنايا نعرف انايا عندي المجالات اللي خدام بهم، عندي المجال اللي خدام به هو موان 1 سور بي، 1 سور موان 1 سور بي ل 1 سور بي. دونك هذا المجال هي اللي عندي لا فونكسيون، المجالات الاخرين زيرو. يعني هنا ملي غادي نقسم المجال ديالي يعني نقدر نجي نبين لي زيتاب، الا بغيت نبين لي زيتاب نقدر نقسم المجال ديالي موان لانفيني ل 1 سور بي، الموان 1 سور بي. وانا نقول دونك موان 1 سور بي ديال اكسبونونسيال موان 2 اي بي اس تي فوا لا فونكسيون اف دو تي. لا فونكسيون ديالي اف دو تي هنايا كتساوي زيرو، غادي نكتبها هكا ونقول لكم بلي ان هنايا راه كتساوي زيرو في هذا المجال، حيت راه عندي المجالات الاخرين ما داخلاش. المجالات الاخرين موان لانفيني موان بي راه موان 1 سور بي راه داخله هنايا. دي تي بلس l'intégral moins 1 sur pi le 1 sur pi exponentielle moins 2 i pi st fois f de t. دونك نعوض f de t ديالي هنايا. f de t في هذا المجال كتساوي pi عامل لي 1 moins pi fois t. دونك غادي نعوضها هنايا pi عامل لي 1 moins pi fois la valeur absolue de t. ما ننساش la valeur absolue c'est important. dt plus عاوتاني l'intégrale 1 sur pi من 1 sur pi l'infini. donc plus l'infini ديال exponentielle moins 2 i pi st fois la fonction ديالي في هذا المجال كيف قلت تساوي 0. دونك هنايا 0 dt دونك هادشي كامل يساوي 0. دونك غادي يبقى لي غير هذا. توجور هذه غير باش نشرح لكم هنايا فين كيمشيو المجالات الاخرين. اما نورمالمون تقدر دير ديريكت حيت باينه المجال ديالك اللي غادي يبقى، حيت لا فونكسيون ديالك كيف هذا المجال اللي كاينه. دونك راه باينه المجال اللي غادي يبقى ديري هذا المجال. دونك ايتيغال قلت لكم ايتيغال دونك لانتيغرال موان 1 sur pi ل 1 sur pi. دونك هنايا غادي نرد هاد الاخر هاد ليكسبونونسيال ديالي غادي نردو على شكل سينيس وكوسينيس. غتولي لي هكا حيت اكسبونونسيال خصني نكون عارف اكسبونونسيال اي اكس كتساوي لي كوسينيس اكس كوسينيس اكس. دونك عندي الموا ما ننساش هنا موا، دونك ندير هنا موا اي سينيس اكس صافي. دونك هنايا غادي تبقى لي كوسينيس الاولى فيها كوسينيس دو بي اس تي. دونك هنا مضروبه في بي عامل لي 1 موان بي لا فالور ابسولي دو تي دي تي موان اي فوا لانتيغرال من موان 1 سور بي moins 1 sur pi 1 sur pi donc sinus de pi st fois pi عامل les 1 moins pi fois la valeur absolue de t dt. c'est ça. donc غادي dt هنايا باش تبان لكم مزيان راه باين.
دونك غادي نشوف خصني ضروري نعرف لا فونكسيون ديالي كي دايره، واش بير ولا امبير. هذا امبورطون توجور في ترانسفورمي فولي كي كندوز هاد المرحله كنشوف لا فونكسيون ديالي واش بير ولا امبير. هاد لا فونكسيون ديالي كي دايره واش بير ولا امبير كي ندير نعرفها. غادي نحاول ما يمكن نحسب، غادي نحسب اف دو موان تي ديالي. الا كانت كتساوي اف دو تي راه بير، الا كتساوي موان اف تي راه امبير. دونك اف دو موان تي. دونك عندي لا فونكسيون ديالي هي بي. دونك بي دونك عامل ل 1 موان بي فوا لا فالور ابسولو دو موان تي. دونك لا فالور ابسولو دو موان تي شحال هي تي. دونك غادي تبقى لي نفسها بي عامل ل 1 موان بي فوا لا فالور ابسولو دو تي، يعني كتساوي لي اف دو تي. دونك الا كانت اف دو موان تي كتساوي اف دو تي، دونك اون فونك اف دو تي اي بير. دونك مادامها بير غادي نجي هنايا، نرجع هنايا فين كنت، نرجع. دونك وشنو عندي هنايا الكوسينوس كي داير كوسينوس بير، وهذه تي فونكسيون بير. دونك بير فوا بير يبقى لي بير. هادشي كامل يعني هادشي كامل اللي عندي هنايا بير. وهادشي اللي عندي هنايا السينوس كنعرفو كي داير سينوس امبير. سينوس تي فونكسيون امبير، وهذا تي فونكسيون بير. دونك امبير فوا بير كلشي كي داير هادشي كامل يعني كي داير هاد لا فونكسيون كامله هادي كلها امبير. دونك اوتوماتيكمون اللي كانت امبير هاد لانتيغرال كامل ديالي شحال كيساوي زيرو. صافي. دونك غادي يبقى لي غير هاد لانتيغرال، يعني غادي يبقى لي دابا في التالي غير هاد لانتيغرال. دونك هنايا غنحاول ما يمكن خصني نحيد لا فالور ابسولي. باش نحيد لا فالور ابسولي يعني خصني نخدم غير بالمجال البوزيتيف، ولكن بشرط خص ضروري الا نقسم هاد لانتيغرال خص يكون هادشي اللي خدام به بير. سينو راه كان امبير راه تساوي زيرو، راه باينه. يعني كيف قلنا راه كان داكشي اللي في وسط لانتيغرال. بيان سور يكون ان لانتيغرال موان يعني شي حاجه موان زال 1 موان 1 سور بي 1 سور بي موان لانفيني بلس لانفيني، يعني يكون هاد العدد اللي عندي هنا فيه الموان لهنايا. الا كان في وسطو هاد الشيء اللي هنايا كان امبير يساوي لي زيرو، ما كانش امبير غادي يبقى لي. دونك الا كانت بير غادي يبقى لي، وندير الحق نقسم هاد لانتيغرال بشرط انه خص يكون داكشي بير. دونك ايت ايغال. دونك هنا كيف قلت لكم نقدر نقسمهم من 0 ل 1 سور بي كوسينوس دو بي اس تي. نخرج هاد بي هادي غادي تخربقني هنايا. دونك نخرجها هنايا. دونك عامل لي 1 موان بي. دونك صافي نحيد لا فالور ابسولي حيت انا خدام غير في المجال بوزيتيف. دونك المجال بوزيتيف لا فالور دو تي تيغال ا تي. لا فالور ابسولي دو تي تيغال ا تي تي. دونك هادي عندي فونكسيون فوا فونكسيون، يعني فونكسيون جيول فواحد لا فونكسيون جيول اوتوماتيكمون تطبق انتيغراسيون بار بارتي. دونك اون pour calculer cette intégrale pour calcul cette intégrale en appliquant la méthode d'intégration par partie. دونك كي ندير نانتيغري بار بارتي، دونك انا الاغلبيه كنخدم واحد لا ميثود اللي كتسمى البس. واحد القاعده اللي كتسمى البس، يعني اللي كيسبق كندير له ديريفي، واللي كيجي من مور كندير له لا بريميتيف. دونك عندك هنايا عندنا البس سي ارك طونجونت ارك سينوس ارك كوسينوس. ال سي الالين ولا اللوغاريتم. بي سي البولينوم. l'exponentielle c'est S c'est sinus ou cosinus. صافي عقلوا. دونك arc tangente اولا arc sin اولا arc cos. هذا ln ولا اللوغ هذا. دونك سي بولينوم. هذا exponentiel وهذا سينوس اكس او لا كوس. صافي.
ولا كيكون حتى الطونجونس، وي كيكون حتى الطونجونس داخل معاه تما. دونك كيف قلت لكم اللي كيسبق كنديرو الديريفي. دونك غنشوف اللي يسبق، شكون اللي يسبق، الكوس ولا البولينوم. هادي سيتي بولينوم، الكوس ولا بولينوم. دونك سي لو بولينوم، كوسينوس هو التالي توجور راه باينه. دونك عندك هادي u est égal cosinus de pi st. دونك عندك لا ديريفي ديالها u prime est égal باردون قلنا البولينوم اللي سبق، بولينوم دونك u بولينوم اللي سبق. عندك u est égal 1 moins pi fois t. دونك u prime هي دونك لا ديريفي ديال سي 1 سي 0، لا ديريفي ديال بي تي سي موان بي، دونك تبقى لي موان بي. عندي عاوتاني كوسينوس، قلنا كوسينوس غندير الاصليه هنايا سي ندير في غنسميها في بريم، ملي كندير الاصليه كنسميها في بريم. كوسينوس وحده كتكون الاصليه وحده بحال مشتقه، كوسينوس دو بي اس تي. دونك ندير الاصليه هنايا ديال هادي، دونك سي الاصليه ديال الكوسينوس سي سينوس. دونك سينوس دو بي اس تي. هنايا كندير فاش كنديرو الاصليه كندير حيت راه عندي هنايا لداخل، دونك اوتوماتيكمون غادي نقسم على لا ديريفي ديال هادشي اللي داخل. دونك سينوس دو بي اس تي على الشق ديال هذا برابور تي، دونك سي دو بي اس صافي. دونك عندي القاعده هي انني نضرب هذا في هذا ناقص هذا في هذا. دونك est égal دونك لا ترانسفورمي بيان سور، لا ترانسفورمي بيان سور راه ما ننساش هاد بي اللي راه عندي لا برا كتساوي لنا بي. غنفتح هاد القوس كبير هكا عامل، من الاحسن ندير قوس كبير هكا حيت غادي تكون عندي هادي فهادي بين هنايا بين معقوفتين اللي كتكون. دونك 1 موان بي تي، 1 moins pi t fois sinus de pi st sur 2 pi s entre 0 et 1 sur pi. C'est ça. ناقص دونك هادي في هادي ناقص هادي في هادي، عندي الناقص مع الناقص تولي زائد، عندي ديجا واحد الناقص هنايا. دونك هاد الناقص مع الناقص ديال لانتيغراسيون بار بارتي تولي زائد. دونك l'intégral من 0 ل 1 sur pi باردون 1 sur pi مضروبة في هادي، دونك سي pi sinus de pi st sur 2 pi s dds est égal pi. دونك نكملو هنا. هنايا هادي كتساوي لي زيرو، علاش عندي الا عوضت هنا ب 1 سور بي، دونك 1 سور بي تختزل مع بي غتبقى لي واحد هنايا 1 موان 1 سي زيرو. دونك هادي ناقص هادي الزيرو غادي نعوض بالزيرو. سينوس زيرو شحال هي؟ توجور سينوس ان بي اولا سينوس زيرو كيساوي زيرو، دونك هادشي كامل كيساوي زيرو. غتبقى لي غير بي مضروبه في هادشي وندير الاصليه ديال هادي. دونك بي فوا بي بعدا تعطيني سي بي او كاري، سا تفي بي او كاري. دونك نخرج ديك 2 بي اس سور 2 بي، نو ما نخرجش 2 بي اس، خرج باردون هنا راه دي تي، باردون راه انتيغري بارابور دي تي. دونك هنايا سفي دي تي، ما نديرش بحال الاخطاء. دونك هنايا عندك الاصليه ديال قلنا هنا 2 بي اس خرج، الاصليه ديال سي سينوس، الاصليه ديال سينوس سي موان كوسينوس، موان كوسينوس نحفظهم خصني نحفظ هذوك موان كوسينوس 2 بي اس تي اصليه ديال سور 2 بي اس توجور على لا ديريفي من 0 ل 1 سور بي. نكون بلا هنايا القوس. دونك عندنا هنا 2 بي اس تولي هنا 2 بي اس او كاري تخرج، نعوض هنايا دونك نكتبو لنا 2 بي اس تخرج تولي بي او كاري sur 2 ps le tout au carré عامل. دونك عندك 1 sur p غادي نعوضها في t، دونك غتولي 1 sur p غتمشي مع p غتبقى لي غير 2 s، دونك سي موان كوسينوس 2 s. دونك هادي ناقص هادي ومع الناقص تولي زائد، دونك زائد كوسينوس 0 ça se fait كوسينوس 0 ça se fait 1.
دونك سي كوسينوس 0 1. دونك ديك 2 بي اس راني خرجتها على برا. دونك هادي وشنو تساوي لي؟ عندنا واحد القاعده خصكم تكونوا عارفينها، ان سينوس او كاري ديال اكس كتساوي لنا واحد ناقص كوسينوس دو اكس. هلا خصكم تكونوا حافظين القواعد ديال الكوسينوس والسينوس مزيان الا بغيتو تشدوا تمشيو في الاناليز 3 مزيان. دونك الا بغيتو تمشيو تجيبوا مزيان في الاناليز 3 خصكم تكونوا حافظين القواعد ديال الكوسينوس والسينوس. هذه ما غاديش يعطيها لك في لي دوني وخصك تكون حافظها. دونك اوتوماتيكمون خصني حدا راسي نكون حافظ ديال القواعد مزيان الا بغيت نهار ليكزام نجيب مزيان. الا مثلا ما كنتش حافظ هذه غنتبلونطا هنا وتخرج لي لو ريزولطا اللي باغي. دونك سور 2 صافي. دونك غادي نطبق هذه القاعده بحال انا شنو خصني عندي هنايا 1 موان 2 اس، خصني ديك الجوج دونك نطلعها هنايا تولي دونك اللي راني باغاها هي 1 موان كوسينوس 2 اكس كتساوي لي 2 سينوس او كاري سينوس او كاري اكس 2 سينوس او كاري اكس. ونشد هذه ونعوض هذه. دونك هذه شحال كتساوي لي 2 سينوس او كاري اس. تندير هنا خدام بالاس. دونك نجي دونك ترانسفورماسيون دونك اف شابو دو اس كتساوي لي اف شابو دو اس. دونك قلنا بي او كاري سيغ 2 بي اس او كاري بي تالتالي ونشوفو شنو نختازل. بي او كاري سيغ 2 بي اس 2 او كاري قلنا مضروبة في 2 ضربها في 2 سينوس او كاري اس. صا دونك غادي تمشي لي بي مع بي او كاري اللي عندي هنا. باردون درت هنايا واحد الخطا بسيط هنايا. دونك هنايا راني نسيت واحد الجوج هنايا من غادي نقسم هاد لانتيغرال من 0 ل 1 سيغ بي نضرب في واحد الجوج. دونك نضرب في واحد الجوج هنايا صافي. دونك غادي نضرب في واحد الجوج. دونك هاد الجوج توجور تبقى تابعاني هنايا، يعني هنايا 2 بي هنايا 2 بي او كاري هنايا جوج وهنايا دونك صافي. دونك هنا غتبقى لي واحد الجوج سي سا. دونك اف شابو دونك عندي هنايا جوج او كاري، هادي راه جوج او كاري هي 4. دونك اف شابو دو اس كتساوي لي دونك 4 سينوس او كاري اس جوج 4 جوج او كاري هي 4. دونك 4 اس او كاري تمشي ل4 مع 4 وتبقى لي ترانسفورماسيون. دونك اف شابو دو اس كتساوي سينوس اس سيغ اس لو تو او كاري. وهذه هي الترانسفورماسيون اللي قال لي شيرشيها. دونك سي سا هذه اللي قال لي شيرشيها. دونك موراها السؤال الثاني واش قال لي؟ كيف قلت لكم قال لي اون utilisant la formule de réciprocité donner la transformée de Fourier ديال هادي دونك transformée ديال جي دو تي. دونك وشنو غادي ندير؟ كيف قلت لكم القاعده ديال الريسيبروسيتي on appliquons la formule de réciprocité. دونك وشنو هي لا فورمول دو ريسيبروسيتي؟ كيف قلت لكم ترانسفورماسيون العاديه فوا ترانسفورماسيون ديال اف دو تي. هنايا قال لي ديال جي دو تي. دونك صحيح حدا راسي ندير جي دو تي. دونك هنايا ندير جي دو تي دو اس كلشي هنايا دو تي كتساوي لي قلنا اف دو موان تي. سي سا هذه هي العلاقه. دونك وشنو غادي ندير؟ غادي نعوض هنايا الترانسفورماسيون ديال جي دو تي. باردون لا هنا غادي نديرو اف دو تي ماشي جي دو تي حيت عندنا دونك عندنا بحال في الاول غادي نطبق اف دو تي باش نلقى جي دو تي ماشي دونك غادي نطبق اللي عندي حيت قالك غير ديدوير يعني مادام من خلال داكشي اللي قبل اوتوماتيكمون غادي ندير هنا اف دو تي. دونك وشنو عندنا ترانسفورماسيون ديال اف دو تي وشنو هي؟ دونك عندك ترانسفورماسيون ديال اف دو تي سي سا هي سينوس
Donc il y a sinus de S sur S, le tout au carré. نعاود نقرا عليكم السؤال اللي ما كانش متبع معنا مزيان. دونك قال لكم نيتيليزو لا فورمول دو ريسيبروسيتي دوني لا ترانسفورمي دو فوري ديال هادي دونك نلاحظ بلي ان هادي اللي عندي هنا راه كتشبه لهادي. داكشي علاش غادي ندير اف دو تي. دونك راه تشبه لهادي، غنطلق من الترانسفورمي ديال هادي باش نوصل لهادي. دونك هنايا دو تي est égal à f de moins t. وشنو هي f de moins t؟ هي لا فونكسيون اللي عندي، ها هي ندير لها الموان بيان سور لا فالور ابسولي عندي هنايا ما غاديش تاثر، دونك كتبقى نفس لا فونكسيون. دونك بي عامل لي 1 موان بي فوا لا فالور ابسولي دو تي، سي سا. دونك وغادي شنو ندير هنايا دابا، حيت انايا وشنو باغي الترانسفورماسيون ديال لا فونكسيون اللي هي سينوس تي سور تي او كاري. دونك وشنو غادي ندير، غادي يعني نبدل باش انا نطيح في لا ترانسفورماسيون، غير نبدل تي بالاس. دونك نبدل تي بالاس، غادي نقول له اون بوز بلي تي هي اس، ولا كانت تي هي اس دونك العكس، هنا غادي نتقلب. دونك غادي تولي لي هنا غادي تقلب، يعني في بلاصه تي غتولي اس. اون بوز تي هي اس بيان سور اس هي تي، سي سا. دونك يعني مي غادي تبوزي هذه هي اس، الاخرى اوتوماتيكمون غتولي هي اس. دونك غتولي لي ترانسفورماسيون اللي باغيها اللي هي ديال سينوس تي سور تي لو تو او كاري هنايا ديال اس، واللي هي اللي غادي نسميها كيف قلت لكم جي شابو دو اس، كتساوي لي هادي. دونك كتساوي لي بي كيف قلت لكم غادي تقلب غتولي 1 موان بي لا فالور ابسولي دو اس، سي سا. نقدر نكتبها هكا. دونك هادي غير على المجال، هادي في المجال تي اونتر بي موان 1 سور بي اي 1 سور بي. اما المجال كامل دونك ندير جي دو اس، جي شابو دو اس كتساوي لنا ندير معقوفه هكا. دونك سي بي عامل لي 1 موان بي فوا لا فالور ابسولي دو اس si bien sûr S entre 1 sur, moins 1 sur pi. 1 sur pi. C'est ça. Et n'a تكون 0 sinon. Ça fait. Donc ça fait هاني لقيت لا ترانسفورمي ديال هاد لا فونكسيون. دونك دابا غادي نمشي للسؤال اللي موراه، وغادي نحاول ما امكن نطبق ديك لا فورمول ديال اللي كتسمى ليغاليتي ديال بيرسيفال بلانشيغيل، ولا لا فورمول دو كونسيرفاسيون دو لينيرجي باش نلقى داك لانتيغرال اللي باغي. Donc on cherche l'intégrale moins l'infini plus l'infini c'est sinus t sur t à la puissance 4 dt. Donc وشنو هي l'égalité de Perceval, oui c'est ça. Perceval plan Cherel. سميها بيزار هادي كاع. دونك وشنا هي العلاقه كيف قلت لكم، سي لانتيغرال ديال ار على ار، سي لانتيغرال على ار ديال ترانسفورماسيون ديال اف دو تي S est égal l'intégrale على R ديال f de t au carré dt. دونك هنايا كيف قلت لكم، المهم هنايا ما ننساش بلي راه عندي ديت اس. هنايا واحد الحاجه راني درتها غلط قبيله نسيتها، هنايا راه هنايا حتى هادي كتكون او كاري، يعني لا ترانسفورماسيون ديال هادي او كاري، يعني حتى الفورميل اللي درتها في الاول هنايا راه كاينه او كاري، ما ننساش هنايا باردون. دونك هنايا كاينه او كاري دي اس بيان سور، ما ننساش كاينه او كاري. دونك سمحوا لي بعدا راني درت جوج اخطاء هنايا، نسيت يعني واحد جوج قبيله، هنايا نسيت او كاري. دونك غير المهم راني كنصحح داكشي، يعني الاخطاء اللي راني كنديرهم راني كنصحح توجور، راني كنفيريفي.
دونك ترانسفورماسيون ديال جي دو تي هنايا كيف قلنا كاينه او كاري. كيف قلت لكم غادي نابليكيها هنايا على جي دو تي، يعني غادي نابليكيها على جي دو تي. علاش انا ابليكيها على جي دو تي؟ حيت غادي نلاحظ بلي الا درت لهادي او كاري، الا درت لهاد جي دو تي درت لها او كاري تولي اوس 4. يعني غادي نابليكي على لا فونكسيون جي دو تي ماشي على اف دو تي. اف دو تي اصلا ما كتشبه لهاش كاع، يعني فيها بي عامل ان موان بي، دونك ما كتشبهش لها لا فونكسيون. دونك اوتوماتيكمون هذه اللي غادي ندير لها هاد لا نطبق عليها ليغاليتي دو بارسيفال بلانشيغيل. دونك ايت ايغال، دونك هذه كتساوي لي لانتيغرال على الار ديال جي دو تي او كاري دي تي. دونك نطبق لي داكشي ديال الفورميل. دونك انا باغي دونك على المجال كامل بيان سور، يعني تبقى لي توجور على المجال كامل لانتيغرال موال لانفيني بلس لانفيني ديال لا فونكسيون ديالي جي تي او كاري دي او كاري دي تي اللي هي لانتيغرال موال لانفيني بلس لانفيني ديال لا فونكسيون جي دو تي هي هذه. دونك ندير لها الاو كاري تولي اوس 4. دونك هنا تولي سينوس تي سور تي اوس 4 هي لا فونكسيون. دونك سينوس تي سور تي اوس 4 دي تي كتساوي لي، قلنا كتساوي لي لانتيغرال ديال العلاقه. دونك سي لانتيغرال ديال ترانسفورماسيون ديال لانتيغرال ديال ترانسفورماسيون دو جي دو تي او كاري. دونك يعني كتساوي لي لانتيغرال موان لانفيني بلس لانفيني بلس لانفيني ديال ترانسفورماسيون ديال جي دو اس او كاري دي اس est égal. دونك هاد جي دو اس نعوضها، الترانسفورماسيون ديال جي دو اس نعوضها. دونك عندي لانتيغرال موان لانفيني بلس لانفيني ديال سينوس تي سور تي اوس 4 دي تي كتساوي لنا لانتيغرال موان لانفيني بلس لانفيني. نعوض الترانسفورماسيون ديال لا فونكسيون جي دو اس. دونك لا فونكسيون ترانسفورماسيون ديال لا فونكسيون جي دو اس هي هذه. دونك بي عامل لي 1 موان بي اس نعوضها تمايا. دونك سي بي او كاري، حتى ندير او كاري هنايا، بي او كاري عامل لي 1 موان بي بيان سور لا فالور ابسولي دو اس. باردون حيت هنايا عندي لا فونكسيون اللي كنخدم بها. دونك غادي نخدم على المجال ديالي اللي هو موان 1 سور بي ل 1 سور بي، حيت هنايا المجال الاخرين كتساوي زيرو، يعني ماشي موان لانفيني بلس لانفيني. دونك سنحضر راسي هنايا في هذا المجال اللي راني نديرو هنايا. دونك 1 سور بي وهنايا 1 سور بي. دونك لا فالور ابسولي دو اس دي اس لو تو بيان سور هنايا او كاري. وغادي نحاول نخدم على المجال البوزيتيف باش نحيد لا فالور ابسولي ونشر هذا الشيء. دونك باش نخدم في المجال البوزيتيف نضرب في جوج ونقسم لانتيغرال من 0 ل 1 سور بي او كاري كيف قلت لكم هنا تولي 1 موان بي اس لو تو او كاري دي اس ايت ايكال جوج. دونك غادي نشر هادي تولي جوج بي او كاري. دونك هادي كونستانت تخرج لانتيغرال من 0 ل 1 سور بي 1 موان بي اس. دونك متطابقة هما نشر هنايا. دونك 1 بلس بي او كاري اس او كاري موان 2 بي اس كلشي دي تي اس. ونبقى ندير الاصليه هنايا ديال هادشي. دونك مننساش 2 بي او كاري عامل اصليه ديال واحد سي اس اونتر 0 و 1 سور بي. اصليه ديال بي او كاري اس او كاري سي بلس بي او كاري تبقى على برا. الاصليه ديال اس او كاري سي اس على بويسونس 3 سير 3 اونتر 0 و 1 سور بي. بالنسبه للاصليه راه هاد الامور واضحه. خص الواحد الا كان في الاس 3 وداك الشيء راه خصو يكون عارف يدير البريميتيف بالبيان. حنا هنا غادي نطبقوا اس على بويسونس ان. نديرو الاصليه ديال البريميتيف نتاعها هي اس على بويسونس ان بلس 1 سور ان بلس 1. دونك كتولي اس على بويسونس 3 سير 3 موان 2 بي
اصليه ديال اس سي اس او كاري سور 2 اونتر 0 1 سور 1 سور بي. ندير قوس هكا ونعوض كل حاجه. دونك 2 بي او كاري عامل هنا 1 سور بي 1 سور بي بلس دونك 1 سور بي على بويسونس 3. دونك هنايا فوق بي او كاري مضروبه على 3 بي على بويسونس 3 موان 2 بي. دونك هنايا اس او كاري دونك 1 سور تولي 1 سور بي او كاري دونك مضروبه في قلنا تولي 1 سور 2 بي او كاري بالحق هنايا. دونك جوج غتمشي مع الجوج الاو كاري غتمشي مع البي الا بويسونس 3 تمشي مع بي او كاري. دونك غادي تبقى لي 2 بي او كاري عامل دونك 1 سور بي بلس دونك غتبقى لي هنا 1 سور بي بلس 1 سور 3 بي moins 1 sur pi. C'est ça 1 sur pi, oui. Donc غتمشي هادي مع هادي تبقى لي 1 sur 3 pi. دونك كلشي غادي يخرج لي دونك 2 pi او كاري مضروبه 1 sur 3 pi. دونك الاو كاري غتمشي باردون هنا غير بي او كاري غتمشي مع البي هنايا غير بي غير الاو كاري اللي غتمشي تبقى واحد بي احسن نضربيها على الاو كاري اتيكال. دونك شحال كتبقى لي في التالي 2 pi sur 3, c'est ça. Donc l'intégrale d'Iali. Donc l'intégrale d'Iali. D'ailleurs, je te parle comme je suis là. Pardon, non, je me tape. Donc, c'est S au carré sur 2. Donc, 2 pi sur 3. Ça fait. صافي دابا لانتيغرال خرج لي لانتيغرال مون لانفيني بلس لانفيني ديال سينوس تي سور تي كلشي أس 4 دي تي est égal à 2 pi sur 3. C'est ça le résultat final. Donc on a طبقت la formule de la formule de Perceval-Plancherel. دونك طبقت الفورميل باش لقيت هاد لانتيغرال. صافي هنايا كيف قلت لكم غادي نضرب نختزل غير الاو كاري حيت غتبقى لي واحد بي. صافي بالنسبه لدابا غادي يبقى لنا بالنسبه نكملوا الكوريجين تاع هاد ليكزام غادي يبقى لنا البارتي ديال لاناليز فيكتوريال غنحاول حتى نحطها يعني اوجوردي ولا دوما. دونك يعني في اقرب وقت ان شاء الله ما غاديش ناكد واش اوجوردي ولا دوما مي في اقرب وقت ان شاء الله باش ان شاء الله نكملوا البارتي ديال ليكزارسيس ديال لاناليز فيكتوريال. وكيف قلت لكم واحد غادي ندير واحد اوتر سيونس تكون فيها دي زوتر اكزامبل ماشي غير ليكزامبل دي زوتر اكزامبل ونحاولوا نديروا الكوريجي ديال الالكترومغنيتيزم مول الكوريجي ديال اناليز ثرمال نحاولوا نديروا الكوريجي ديال الالكترومغنيتيزم وموراها ان شاء الله لا ميكانيك كوانتيك ولا لا فيزيك كوانتيك ديال اس 5. اي بون كوراج ان شاء الله وما تنساوش الاشتراك باش نوصل ان شاء الله 1000 مستفيد ومستفيده ان شاء الله. وما تنساش الضغط على لايك وضغط على زر الجرس باش تكون مرة يوصلك الجديد ان شاء الله. اي بون كوراج ان شاء الله.